ፈንቅል ኤሪ ሚዲያ سلام تقاطلتي مدبات فنقل اير ميديا كميتم سيو نلوم قدام شدشة حساس بلكو بكالايت عست مدبات قريبا لخو نمكتالكم بخبري عدم سنعي مكتال كبرى تقاطلتي باتي قدام وين ريا قداس زعبامس انفلم اب ايتيوبيا بوليتيكا وكنتات نايت هاجر شارخ رخنا بله نابزل على وعي يدي والله ابزله وان ساعتن نايترعت بلتقنا سب سلطاناتن مراقبيتاتن ناب ايرتران منكسي ايرتران ايدم كواتاوتو نعزبالنا ايرترا اوشت او قدات ايتيوبيا ايدايت يازبل لو مكستات قربو عيلو يركبالو ازا كستات زقرب زلو ابجم مازتبهل زوانا ايتيوبيا انتار سرعات بلتقنان عشان مرحنا يتهاجر ابي احمدن نايتا ابتهاجر اقاتي مزركب زلو محبرة قطباوي كنتاتن سرعات بلتقنا أبلعلي زيغاتات نايت هاجر سلع وزركب زلو وسخ كرتن تعاموتات بمكياد داون أبي داون سرعات بلتقنا زبل حيال نايت قامو سلفي ككاد وعلو سلفنياتات مس بوليس تقاجون بوليس أبلعلي زوم سلفنياتات توصن كالنقراتن بمخفات سبات كاسرن كقودن كمزوعلة كم بعل جوار محمد زامسلو بوليتيكنياتات نايتيبيا مراخبيتات نايت هاجر نزي زيناتات عبيت رستات مهاب كزرقحو عيلن يركبالوا زتفلالي فيديوتاتون كابتو بوتان كابتو زبان النات زرقح يركبالوا حزبي جيما سرعات بلتقنا زي كايدو زلو عبود من كسغاسات كومون كتواو كنتات نايتهاجر يهاسيم كوم زلويم تقاموتاتهم قليتهم زركب زلو مراقبيتات ناي سرعات بلتقنان كوراكورن أخلاباتن نايتهاجر نتي بسنك حمقهم أبتهاجر زقبر زلو كمز عينت حيال تقاموتات ايرترا اوشت او قدات نايتيبيا ايدا بمتاو كمز عينت سلفي تودبن تكايد اللان زبل كستاتيم كسمعو نعزب زلنا نايتيبيا قداي موداتا زباهلي بلون اب كل الأورمو كمز عينتات تقاموتات كايد بوشت وشتي كسر حلو تنهيو كمت ابز حلف سلسة معلتات ناباقم زغربكو ابز تفلالي بوطاتات ناي كل الأورمو كمتان عيش المرحي تيبيا أبي أحمد بعلنا ناب سلطان زمتانايو بعلنا كنور دولنا زبن حيال وفرتات ونقوس قواساتنيو كيكايد كنيو حجيغا انه بزي جماز التبهر زبا كمز عينتات تقاومتات جميرو بزيكا داون أبي كالزبل جرحتات لومي سمعنان ازيغا هزب ورمون هزبي تيبيان أبلع العيش المرحي نايتهاجر زنبور امنتن تقبالنتن ملو بملو طفيو ادس رعاتن بعلو عيش المرحي تيبيا أبي أحمد كاب سلطان نخيله زقبر زلو حيال تاوعيتات كوينيو زركب زلو اب ايتيوبيا زلو بوليتيكاو قلولاو مكنوتاتن كاب غزي حيال بزقونه نهرن ملكعني ناقتله زركب زلو سرعات بلصقنا اب كل الأورمو حيال تقبالنت كم زلو ويو كامن تنيحو عجقن كم بعل جوهر محمد كمون يلما مقرسا زامسلو تولتي ناي كل الأورمو او تهاجرات زركبو قبل العيش المرحي تيبيان سرعات بلصقنان تولتي كل الأورمو كاب سلطانهم نملاي حيال من كسقاسات كايدو بزقبرو زلو زتفلالي ام محبراو مراقبيتات من نغقحان كمون قوسقواسات ازي تقاموتات كلعال حادة كابتي كاندي مغنياتاتيو ازي ابتهاجر اقاتي منزلو محبرا قطواوي كونتات نقوان نقريفكا حادة كابتي عبيت روقعيتاتيو بزقوي نباتي لومي ابي تيبيا جمع ابزتو حالو زوبا كايد وعيلو زركب زلو حيال نايت قامو سلفي نزيز مثل أبكالوت كوابيتات ناي كل الأورمون عبيت كتماتاتن قطراتن اتتقاوموتات حيلوك قد المخانون كالا حبريتاتات اناو تيركب سرعات بلتقنا اتاز فرح نقر متعاتو تركبالا هزبي كل الأورمو قالن بمبال كعبدن كتقللن زتنح سرعات هزب أورمو حجي انتارو تلعيلو كمزا عينت منكس غاسات بمكياد داون أبي داون بلتقنا كبل وعلي يركبالو إيدكا نافذ بالمنجسن إيرترا موتوات مفتحي نايز قدا يكونن كانت كور برزيدنتي سياسة فوركي أبقى المحتطو زحبرو نيسر زينا إيرترا أتيمان قبر مسكن بترقاقم وانات زقلتو إيتيبيا وشت أو كنتاتان شقراتان كتم محادرن كتفتحن ترايزلوا نافذ بالمنجسن إيرترا إيدكا موتوات مفتحيتات نايز قدا يكم زيكون
ኢትዮጵያ ናብ ህዝብን መንግስትን ኤርትራ ተካይዶ ምፍራሕን ፕሮፓጋንዳዊ ዘመተታትን ህድማን ቅድሚት ካብ ቀንዲ ውሽጣዊ ጉዳያት ካብ ምዃኑ ክሕበር ጸኒሑ ብልጽግና ካብ ቀንዲ ሽግራቱ ንኽሃድም ናብ ህዝብን መንግስትን ኤርትራ ዘካይዶ ዘሎ ክስታት መመሊሱ ካልእ ዓበይቲ ሽግራት እዩ ተሰኪሙሉ ዝመጽእ ዘሎ ዳውን አብይ ዳውን ብልጽግና ሎሚ ኣብ ክልል ኦሮሞ ዞባ ጅማ ዝዋዕለ ነዚ ዝመስል ገለ ቪድዮታት ናባኹም ከብሎ كبرات غادتلتي نابتي كلاي نريا أجداس زعبا مس إنسجر أزي زجر من في الشيخ زبل حبريتانيو باج أدبلي بزعبات وبكينات تبل حنتي قنقنيا زلوا متعاب تحفو لوم كم زمرغة حبريتات تزرقيحو يركبالو أبتز نبرة نايم مرقطاس نسرعات مركونياتات جنرالات كم بعال برهان جلان كالوت وتهدرين أزست نايت هاجر كم زترخبو تزرقيحو يركب بزلو حبريتان سلطاتن كنردان كنفلتن كيلنا نركبالنا باجا دبلي مالت كلاتنا ايرتراوያን ጽቡቅ ጌርና ንፈልጠይና ሻዕብያ ማሪኹ ጉጅለ ባህል ጌሩ ኣጣቃዕን ሳዕሳዕን ብምግባር ኣብ በረኻታት ሳሕል ዝጫወተሎን ዝዘናግዓሉን ዝነበረ ውልቀ ሰብዩ ባጫ ደበሌ ብዛዕባ ጥበብ ኪናትን ቁንቁኝን ክጽሕፍ ዝኾነ ይኹን ዓቕምታት የብሎን ናይ ስርዓት ብልጽግና ብምልኦም ጀነራላትን ወተሃደራውያን ኣዘዝትን መብዛዕቶም ምርኮኛታት ዝነበርዮም ምርኮኛታት ምዃኖም ከይኣክል ኣብ መራኸቢታት ምምጻእ ብዛዕፍርዎን ዝዛረብዎን ዘይብሱል ዘረባታትን ኩሉ ግዜ ብትዕዝብታት ምስኣተው እዮም ናይ ባጫ ደበሌ ጉዳይ ግን ፍሉይ ዝገብሮ ጥበብ ኪናት ኣበይ ተማሂሩ ዝብል ዓብ ሕቶ እዩ ምስ ሻዕብያ ኣብ ዝነበረ እዋን ኣጣቃዕን ሳዕሳዕን እዩ ነይሩ ኣበይዳ ባጫ ደበሌ ብዛዕባ ጥበብ ኪናት ተማሂሩ ከምዚ ዓይነት መጽሓፍ ክጽሕፍ ከሎ ምናልባት ሻዕብያ ከመይ ገይሩ ማሪኽዎ ካብ ወተሃደር ናብ ጉጅለ ባህልን ኣጣቃዕን ተላሃይን ቀይርዎ ከምዚ መጽሓፍ ተዝጽሕፍ ነይሩ ንሕና ኤርትራውያን እውን ነቲ መጽሓፍ ገዚእናን ዓዲግናን መንበብናሉ ነርና ጥበብ ኪናት ዝብል ዘይዓቕሙን ዘይነበሮን መጽሓፍ ትክሕትም ግን ንዓናኒ ኤርትራውያን ፍሽኽ ዘብል ኩነታት እዩ ኣብ ኢትዮጵያ ኣጋጢሙ ዝርከብ ዘሎ ቀውስን ኩነታትን ወተሃደራውያንን ሰብ ስልጣንን ናይ ሃገር ክሳብ ክንደይ ኣብ ዕቡድ ምንቅስቃስን ናይ ቀትሪ ሕልሚ ተወጢሖም ንዕርብራብ ገጾም ይኸዱ ከም ዘለዉ ናይ ባጫ ደበሌ መጽሓፍ ሓደ ካብቲ ኣብነታት ኮይኑ ዝርከብ ዘሎ ባጫ ደበሌ ይትረፍ ብዛዕባ ጥበብ ኪናት ዝብል ከምዚ ዓይነት መጽሓፍ ክጽሕፍ ገጽ ኪናቱን ርዩ ዝፈልጥ ኣይኮነን ናይዚ ሰብ እዚ ጉዳይ ሓደ ካብቲ ኣብ ማሕበራዊ መራኸቢታት ንብዙሓት ኢትዮጵያውያን ኣዘራራቢ ኮይኑ ዝርከብ ዘሎ ጉዳዩ መጽሓፍ ባጫ ደበሌ መስሓቅን ላግፅን ካብ ምዃን ሓሊፉ ካልእ ዝወልዶን ዘፍርዮን ዝኾነ ይኹን ነገር የለን ኣብ ኢትዮጵያ ሓደ ከም ወልፊ ተታሒዙ ዝርከብ ዘሎ ጉዳይ ኣብ ስልጣን ዝርከቡ ናይቲ ሃገር ሰብ ስልጣን ኣብ ዝተፈላለዩ እዋናት መጽሓፍ ብምሕታም ይሸጡ ምህላዎም እዩ እዚ ዕሸል መራሒ ክልተ መጽሓፍቲ ይሕቲሙ ንህዝቢ ናይቲ ሃገር ብፍላይ ከዓ ሰራሕተኛታት መንግስቲ ብግዲ ነታ መጽሓፍ ክገዙ ካብ ደሞዞም ተቆሪፁ መጽሓፍ ንክገዝኡን ብኣስገዳድ እቲ መጽሓፍቲ ከም ዝሽየጥ ይግበር ምህላው ኣብ ዝተፈላለዩ እዋናት ዘስደምም ሓበሬታታት ተዘርጊሑ ነይሩ ሕጂኻ ባጫ ደበሌ ግዜኡን ሰዓቱን ኣኺሉ ንህዝቢ ኢትዮጵያ ገንዘቡ ዘምተሎን ኣብ ርእሲ ዘላታ ተወሰኸታ ቁጠባዊ ኩነታት ናይቲ ሃገር ከይኣክል ከምዚ ዓይነት ርካሽን ዘስሓቅን መጽሓፍቲ ብምጽሓፍ ናይ ህዝቢ ኢትዮጵያ ገንዘብ ንምምጅራጥ ፈተነታት ይካየድ ኣሎ ቀኒልና እውን ካልእ ወተሃደራዊ ኣዛዚ ወይ ከዓ በዓል ስልጣን ናይ ስርዓት ብልጽግና ከምዚ ዓይነት መጽሓፍቲ ብምጽሓፍ ንህዝቢ ኢትዮጵያ ክላገጸሎን ክንጻወተሎን ክንዕዘብ ኢና መንግስቲ ከም መንግስቲ ስርዓት ከም ስርዓት
ሰበስልጣን ከም ሰበስልጣን بقدر زحلمو انتداخينهم لكع كم زعينت كنتاتيو أب حنت هاجر زقاتهم كبرات تغاداتلتي فنكل إير ميديا نلو ما داليز نبركو وانا ونا قدستن كل التزيناتات الزغت كاراتلو حكومي زمسل نيرو صباح بكال مدوات كساب نراقب سلام وسناي أبزلخمو بروم شهدك ريم فنكل إيري ميديا